السيمو لايف الله يهديه. دابا داك السيمو لايف الله يهديه دا معاه فرعون والهوجكام باش يدير بهم تجربه في غربه، داروا كسيده الموتور. عوض ما يدي ناس قارية تايلاند. عوض ما يدي عباد الله بعقلها ومثقفه وقاريه وواعيه، غادي بخريوه عبد السلام. هذا هو المشكل. اش غادي دير؟ قال لك راسك دي واحد مثلا تشجع، مثلا غتشجع واحد الوليدات. شوف لي صحاب اجازه، الانسان اللي عنده واحد 4 ديبلومات 5، واحد معلق ديبلوم في الطواليت، معلق ديبلوم في الحمام، معلق ديبلوم في الزرده، معلق ديبلوم عند خالته. بنادم واصل niveau، فهمتي؟ بنادم مسبيري مع الحياة. تعازل وليدات غير تيخربقوا ويجلطوا. ويلا سيمون لايف الله يهديك، ما تجربه ما والو. اجي البوقلات اللي تشوف التجارب، وبنادم غير واقف تيخرج منه المسك، غير واقف وما تحرك مصيبة. ولكن الحازق لا ينام ولا يلام، ما عمرو يمشي للمرجان. كنعرف دراري بلا matériel كيمرطب لك الدار، كيفاش ما نعرف؟ لا بلا matériel. والحازق حازق لا ينام لا ينام، ما عمرو يمشي للمرجان. احتراماتي. السلام عليكم خويا، احنا مع ولاد الشبابية. تفضلوا. بنادم غيشجع شي ولد شبابية، شجع واحد عنده كفاءة، فهمتي؟ داير live اخاي رضا، خاصك تشجع بنادم عنده كفاءة، بنادم واصل، بنادم niveau، فهمتي؟ ما تعزلش ليا واحد سوقو خاوي. هذا هو المشكل ديالك اخاي. تشوفها بيا والله الا تشوفها بيا برا، الدنيا وحشة، الدنيا وحشة والعالم حلو. هذا الزمن اللي نعيش الحلال بقى حرام شرعا. سيبني نقلب في دماغي. ça va مزيان en forme، العائلة تشوفها بيا، الله يطولنا عمرك. هذا هو ال problème عندنا، فهمتيني؟ عاود ما يشجع بنادم عنده كفاءة وعنده ديبلومات وواصل، غادي بجوج لا علاقة. هما داروا لك حادثه في تايلاند، هما داروا لك الفرشة، خاشين في واحد البيت بحال الفيران، حاطين بيسيات لا حول ولا ال PC اللي عاطي يدير بيه تجربه يرسلك في تايلاند. خاي سيمو لايف الله يرحم لك الوالدين، من تجي للمغرب تكون عندك اجازه، اجي لبوقنادل سول على كوكيطو، فهمتي؟ قول لي كوكيطو راه غيجيبوك عندي حتى للدار، واخا ما نكونش، حيت les fans ديالي الجيش ديالي تبارك الله مصواب، les fans ديالي مصواب، كلشي niveau كلشي قاري. اشو غنوريك الدراري تبارك الله اللي خصك دير تايلاند، ماشي دير لي خريوه عبد السلام تبقى توريه لنا الله يرحم لك الوالدين، تبقى تعيق علينا. اجي تشوف الوليدات عندنا كي دايرين، الله يهديك تيصرفوا على راسهم. كاينين وليدات كفاءة، حتى والديهم ما شربش اللي مكتوبة، باعوا الحلوة في ديناسو، باعوا ميكا في سوق الحد، ما خلاو ما داروا. هما تيشريو الكتاب، انسان تيشري الكتوبه لراسو كيخدم و niveau، ها هو جالس مسكين تيلقي في الكبال. الله يدير شي تاويل وصافي. المهم بلا ما نضيع وقتي خاي السيمو راه جاي عندي شي ضياف، غادي نصدح معاهم شي قهوة tout à l'heure.